لأي ساعة ضليتوا؟ شي 12:30. والله. ايه بس الاكل ما كان طيب. طيب ليك بنتغدى هون هلا؟ ايه هون بيعملوا plat du jour كثير طيب. عن جد؟ ايه نظيف؟ ايه طيب بجنن. maître maître، شو هذا حفرة نفرة هون يا الأرض؟ في حدا؟ maître، أهلا أهلا بالعريس. شو عم تعمل هون؟ عم برسمك. شو عم تعمل؟ عم برسمك. عم ترسمني هالقد معجب فيي ومغروم فيي؟ بعدين وين ما اروح بتطلع لي انت، وين ما اروح؟ شو هيدا غير هيديك؟ ايه غير هيديك، شو خصك انت بهذا الموضوع؟ خليك معي. احلى. ايه احلى احلى. يي ولا؟ لك ولي عليك. ليك عندكم plat du jour؟ ايه في كوسة ولبن. ايه بس بعد ما خلص. بعد ما خلص؟ طيب بس يخلص قلي. ماشي؟ ايه. ايه شو بيك بعدك متنق؟ خلص يلا فل. يي وقح. لك روح يا عمي روح، لك كيف بدي شغلوه انا والله ما بفهم. حلو الشابو. لك شاي وشاي، انت كمان حلوة. ايه بدي ضلني اقضيها شاي انا؟ شو بيك عم طيب؟ لك وين هالاكل يا maître؟ لشو لابس جزمه باجرك؟ لابس جزمه؟ لا. ليه عم تيجي كحف هيك لكن؟ خلص ال plat du jour؟ ايه خلص؟ هي؟ طيب جيب لنا اثنين. ما خلص. شو هو اللي خلص؟ ال plat du jour. يخلص عمرك بجاه اللي خلقك، ما قلنا لك بس يخلص طبخه جيبه، مش بس يخلص يلهطوه العالم. شو بنعمل معه هذا؟ هبيلي هيدا هبيلي. شو عندكم شيء ثاني خيي؟ في رز على دجاج. في رز على دجاج؟ طيب رز على دجاج. ايه بناكل، ولك بناكل حجار، جيب لنا رز على دجاج. بدك رز على دجاج ولا حجار؟ لا لا حدد له، حدد له. يا لطيف يا لطيف انك انت عم فقعتي من الضحك، روح جيب رز على دجاج. يي وليه عليك؟ وليه عليك وعلى اللي مشغلك هون؟ بزق قلبي بزق، شو ثقيل. ما معقول هيك؟ طيب معقول هيك الواحد عن جد انا بلشت كرز كمان هلا. انا شو بيقعدني لما هو بيكون موجود؟ هلا روق انت روق، هلا معدتك شورت شو هيدا؟ يي يي شو هيدا؟ هذا دجاج وهذا رز. يي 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 لا هذا رز على الدجاج؟ ايه. شو شايفني ثعلب لاكل دجاج ني انا؟ ايه. شو شايفني ثعلب لاكل دجاج نايم؟ معقول شايف بالكون كله واحد بياكل رز على الدجاج هيك يا جماعة، يا جماعة الخير؟ شو من شو مكون انت من هون؟ مهتل مهتل. ما بدي اكل، شيل لي اياه، لك شيلها من خلقتي بقى، شيل لي اياه من هون. شوي شوي حرام، يخرب بذوقك شو طش. روح منين لقطها؟ ناولنا ما نفضى، ناولنا ما نفضى، ناول. الله لا يوفقك. شو هاد؟ ايه؟ شو هاد؟ ما انت قلت لي ناولنا ما نفضى. قلنا لك ناولنا ما نفضى، مش ناولني بالما نفضى. لك العمى بقلبك عمي. ناولوا بالكرسي. حاج طلع فيي انت. شو عندكم؟ يلا حاج طلع فيي شيء. شيل لي اياه، لك شيل لي اياه، شو اقول لك عني مروان بستاني لاكلها. شيل لي اياه يلا. يلا. okay. شو هن اللي خلصوا؟ قاطع قاطع بلكون عادي. مروان ما تبين الضحك. يلا. شو هيدا؟ بالمرة هيدا. شو قصدك انت؟ بدنا ناخذ سكتش.